السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات المهاجرون المقيمون بالولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك هو موجه للذين يريدون أن يسألوا عن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، أكيد لأنهم مقدم لهم من طرف أهلهم بأمريكا. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة للتساؤل المهم الذي يطرح هو عن هل ممكن لمحامي الهجرة أن يسرع طلب معاملة لم شمل إلى الولايات المتحدة الأمريكية. نؤكد بأنه سبق لنا أن وضحنا نقاط مهمة عن هذا التساؤل المهم، وأكيد وضحنا بأن محامي الهجرة عمله هو ضبط أوراق المقدمون على طلبات لم شمل لأهلهم بالولايات المتحدة. عندما نؤكد على ضبط الأوراق نقصد هنا بأن محامي الهجرة يعرف كيفية الاشتغال على ضوابط كل طلبات معاملة لم شمل عائلي إلى أمريكا، وأكيد محامي الهجرة ممكن أنه يشتغل على تنظيم الوثائق، يشتغل على كل ما هو ممكن أنه سوف نجده مسطور عليكم، ولكن محامي الهجرة يعلم من أين يدخل ومن أين يخرج، ويعلم قانون الهجرة بكل إجراءاته، هذا للتأكيد. ولمن يريد مثلا التقديم طلبات هجرة إلى الولايات المتحدة، فممكن لكم في حالة أردتم أن تشتغلوا لوحدكم على لم الشمل، ليس هناك من مشكل، وقانون الهجرة الأمريكي يخول لكم هذا. أما بالنسبة للإخوة الذين مثلا لا يعرفون كيفية الاشتغال على طلبات هجرة إلى الولايات المتحدة، فممكن أن يقوموا بتكليف محامي هجرة، وهذا أكيد مخول لكم من طرف قانون الهجرة الأمريكي، ليس بالمشكل. إذن بالنسبة لتسريع طلبات الهجرة كما وضحنا وأكدنا، محامي الهجرة لا يمكنه أن يشتغل على مثلا تسريع طلب تقديم معاملة لم شمل مثلا للزوجة. نفرض مثلا معاملة لم شمل الزوجة قد تأخذ كإجراءات من البداية إلى أن نصل إلى نقطة الفصل والحسم الحصول على الفيزا سنتان، ممكن أنها تصل إلى سنتان ونصف على حسب الظروف التي يمر بها الملف. المحامي لا يمكنه مثلا أن يشتغل على لم شمل الزوجة أو الزوج في ظرف مثلا 6 أشهر أو سنة، لا يمكنه فعل أي شيء إلا في حالات استثنائية. والحالات الاستثنائية مثلا تأخر علينا طلب لم شمل أهلنا إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سواء مقدمون للأزواج أو للأبناء أو للوالدين أو للإخوة. نفرض بأن المدة هي ثابتة، ونعرف بأن المدة هي محصورة في سنوات، ووجدنا بأن طلب معاملة لم شمل أهلنا إلى الولايات المتحدة تجاوزت الوقت الذي هو موضوع من طرف قانون الهجرة الأمريكي، مثلا ب6 أشهر أو سنة أو سنة ونصف إلى غير ذلك. هنا ممكن أننا نستعين بمحامي هجرة لكي يشتغل على تسريع طلب معاملة لم الشمل. هذه حالة استثنائية، وللتأكيد ممكن لمن تأخرت عليهم طلبات لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة بمختلف فئاتها، في حالة وجدتم التأخير. ولكن نؤكد إن وجدتم التأخير فما عليكم هنا إلا الاستعانة بمحامي هجرة. أكيد محامي هجرة سوف يقوم بطلب تسريع معاملة لم شمل أهلكم إلى الولايات المتحدة، سوف يقوم بمراسلة مصالح الهجرة بأمريكا إلى أن تصلوا إلى بر الأمان. ومحامي الهجرة أكيد لا يمكنه تجاوز قانون الهجرة الأمريكي. قانون الهجرة الأمريكي أكيد كل فئة من أنواع هجرة
للأهل تأخذ وقتا معينا، وقتا ثابتا، ولا يمكن لمحامي الهجرة أن يتدخل في تسريع طلب معاملة إلا في حالة استثنائية لقد ذكرتها لكم. وهناك بعض الحالات الاستثنائية الأخرى هي بين قوسين، سبق لي أنني وضحتها عبر القناة، ممكن أن تقوموا بالعودة إليها. وهذه النقاط أكدت فيها كل ما هو مطروح عن الحالات الاستثنائية التي ممكن أن يشتغل فيها محامي هجرة لأجل تسريع طلبات معاملة لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. بالنسبة للم شمل الإخوة ولم شمل الأبناء الذين هم متزوجين، هذه الفئات تأخذ مدة طويلة، ولازم على الذين هم مقدمون على هذه الأنواع من تأشيرات الهجرة للإخوة أو للأبناء الذين هم متزوجين، لازم أنكم تصبروا أكيد للوقت الذي هو محدد من طرف قانون الهجرة الأمريكي. ففي حالة وجدتم تجاوز المدة مثلا بسنوات طويلة، فهنا ننصح على الفور وعلى السريع أن تقوموا بالاستعانة أو توكيل محامي. ليس هناك من مشكل، محامي هجرة ونسطر عليها، ليس أيها محامي، محامي هجرة متخصص، وأكيد سوف يشتغل لكم عن أو على طلب تسريع معاملة لم شمل أخ أو زوجة أو والدين أو أبناء سواء متزوجين أو غير متزوجين. عمل المحامي أكيد هو عمل مهم، عمل محترم، ولكن له ضوابط. إذن وضحنا بأن تسريع طلبات معاملة لم الشمل العائلي هي في حالات استثنائية فقط، ولا يمكن لمحامي الهجرة أن يشتغل مثلا على تسريع طلب معاملة، وهذه أو هذا الطلب لمعاملة لم الشمل يأخذ مدة محددة، ولا يمكن لمحامي الهجرة أن يتجاوز حدود قانون الهجرة الأمريكي. دائما محامي الهجرة يلتزم بعمله، كذلك يقوم بالاشتغال على الملف الذي وكلناه عليه ليشتغل عليه بضوابط ليس إلا. إذن ممكن لمن هم يعنيهم الأمر والذين يريدون تقديم طلبات معاملة لم شمل إلى الولايات المتحدة الأمريكية، دائما ننظر إلى المدة المحددة لطلبنا، وفي حالة وجدتم بأن هناك تأخير ممكن أن تستعينوا بمحامي هجرة. أما بالنسبة للإخوة الذين لديهم مفاهيم مغلوطة عن ممكن للمحامي أن يشتغل على تسريع طلباتنا يعني بسرعة، نؤكد كل طلب معاملة يأخذ وقتا، ولازم أننا نعرف كل طلب كم هي المدة التي يأخذها، لكي نعرف ما لنا وما علينا، ونعرف القانون، الموضوع من طرف قانون الهجرة الأمريكي، لكي نشتغل على طلبات لم الشمل التي تخصنا بضوابط، بدون أننا نخرق قانون الهجرة الأمريكي. وأدعوكم لإعادة النظر في برامج قمت بتنزيلها عبر القناة عن محامو الهجرة بالولايات المتحدة. وضحت نقاط مهمة ممكن أنها سوف تستفيدون منها، ولكي تضبطوا أكيد أوراقكم قبل تقديمكم على طلبات لم الشمل. وننصح كل الإخوة والأخوات الذين يريدون أن يشتغلوا على طلبات ملفات لم شمل أهلكم، تنظروا هل ممكن لكم التقديم لوحدكم، هل تعرفون كيفية التقديم، في حالة تعرفون ممكن لكم التقديم بدون استعانة بمحامي، في حالة لا تعرفون فهنا ننصح بالاستعانة بمحامي هجرة، هذا أفضل ومن المستحسن. أما بالنسبة للإخوة الذين تأخرت عليهم طلبات لم شمل عائلي، فقانون هجرة الأمريكي يخول لكم الاستعانة بمحامي، وممكن أن تقوموا بتوكيله على أن يتمم الإجراءات بسلام ويسرع يعني الطلب. أكيد محامي الهجرة سوف يتواصل
مع مصالح الهجرة سوف يؤكد لهم ويوضح لهم بأن طلبكم قد تجاوز الحد الموضوع من طرف قانون الهجرة الأمريكي. وأكيد الهجرة ممكن أن يشتغل على مراسلة مصالح الهجرة لتسريع طلباتكم في حالة وجد بأنه هناك تأخير يخص طلب لم شمل، سواء للإخوة أو للوالدين أو للأزواج أو للأبناء، سواء المتزوجين أو الغير المتزوجين. إذا هنا بالنسبة لقانون طلب تسريع لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية، بين قوسين هو في حالات استثنائية فقط ليس إلا. واعلموا بأن كل فئات طلبات لم شمل عائلي تأخذ وقتا محددا، ويظل يعني مضبوطا ثابتا ولا يظلم أحدا. أكيد ممكن لبعض طلبات هجرة إلى الولايات المتحدة تتأخر، والتأخر أو التأخير سوف نجد له أسباب، وهذا للتأكيد. أتمنى أن تكون جميع النقاط المتعلقة بتسريع طلب لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية عن طريق محامي هجرة. في حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أيها برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق، وإن شاء الله سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي ينتشر الفيديو أو البرنامج على نطاق واسع، ولكي تنتشر المعلومة ويستفيد الكل. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.